السكوتيه، لكن الكادوات غيمشيو لشي اخر. يقدر يكون القدر ديالها هي عندنا حنا كبر من الاخرين، لكن هي مقرنه ذاك التوقير الذي لا ينبغي. وامنا خديجة رضي الله عنها وارضاها، حيت ما عاشتش مع النبي عليه الصلاة والسلام في المرحلة المدنية اللي كان فيها الجهاد وكان فيها التشريع وكان فيها كذا وكان فيها كذا، فما تنسمعوش عليها بزاف. لكن داك الشويه اللي كنسمعوه على امنا خديجة راه يكاد يرجح بكل ما فعلته امهات المؤمنين رضي الله عنهن اجمعين. راه كل واحد فينا عنده امه اللي والداه، وربما امه اللي مرضعاه، وممكن امه اللي مربياه. هذا اقصى ثلاثة اللي عنده. هاد الثلاثة اللي عندك، هاد الثلاثة دير في حسابك راك عندك 14. كاين هاد الثلاثة وكاين 11 امهات المؤمنين ديال هادو، خصك تكون كتعرفهم، السميات، شكون هما، السن ديالهم، امتى تزوج بهم النبي عليه الصلاة والسلام، امتى ماتوا. هذيك امك يا شريف، هذيك امك ما عندكش الحق ما تعرفهاش. كتعرف النبي عليه الصلاة والسلام خصك تعرفها. النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم وازواجه زيد سيدي امهاتهم. سورة الاحزاب هذه، هذا قانون، هذا القران سيدي ربي. راه معرفة امهات المؤمنين هذا راه ليس من فاكهة القول. هذا راه ماشي بحال جبتي لي الاخبار على السبرديله ديال جيف بيزوس شحال كيلبس، لا ما يلبس ولا ما يلبس، يمشي حفيان هو كاع. لكن هادو لا، هادو لا، هذه امك. وراه النبي عليه الصلاة والسلام قال لي من احق الناس بحسن صحابه رسول الله؟ قال امك. صحيح الحديث يحمل ابتداء على امك التي ولدتك، لكن هادو تا هما عندهم ال grade ديال الام ديالك. هل تحسن صحبتهن؟ كتسول عليهم، كتقرا عليهم في السيرة النبوية، فين لك دعيتي مع امهات المؤمنين؟ وكاين من امهات المؤمنين اللي ماتوا قبل عمره القضاء. شي واحد فينا فكر شي نهار انه يعتمر على شي وحده من امهات المؤمنين؟ هي ما محتاجه للعمرة ديال العمرة ديالك طبعا على سيدي ربي الجنة. غير واش فكرتي في هذا النوع ديال الرضا، النوع ديال البر؟ المهم خلينا مع السيدة خديجة. السيدة خديجة كتزوج بنتها السيدة زينب، فتهديها واحد القلادة، سلسلة فيها هذاك.